هانتوما الشارع الاخر اللي كيدير rond-point حتى هو عاود حتى هو ما كان فيه ما يتشاف. دابا هو حتى هو تصايب مزيان الحمد لله. حنا تنقربوا للسويقه هنايا كيف كتشوفوا الطريق تبارك الله خدمة متقونه بصراحة، بانت لي الخدمة مزيانه ديال هاد الكودرون اللي داروا، وتحية كبيرة لهاد الشركة اللي شادات الطرقان اللي عندها الخدمة والاتقان والسرعة. هذه هي السويقه اللي معروفة في مدينة الرحلة، وكاين بزاف ديال السويقات ولكن هذه هي الاولى ديال المشروع. هي هذه كما كتشوفوا الاثار ديال البيع والشراء. يلا الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله.